إذا كنت حساسا بما فيه الكفاية، فيمكنك أن تشعر ثقلا في حقل الطاقة في بعض البلدان ما أن تنزل من الطائرة. في بلدان أخرى يستطيع المرء أن يحس بحقل طاقة من العنف الكامن تحت سطح الحياة اليومية. في بعض الأمم على سبيل المثال الشرق الأوسط، كتلة الألم الجماعية شديدة الحدة، بحيث أن جزءا كبيرا من السكان يجد نفسه مجبرا على إخراجها عبر دورة مجنونة لا تنتهي من العنف التي تجدد كتلة الألم نفسها من خلالها باستمرار. في البلدان التي تكون كتلة الألم فيها ثقيلة لكنها لم تعد حادة، كان ثمة ميل لدى الناس لكي يضعفوا حساسيتهم تجاه الألم العاطفي الجماعي. في ألمانيا واليابان من خلال العمل، وفي بلدان أخرى من خلال الانغماس الواسع في الكحول التي يمكن أن يكون لها تأثير معاكس في إثارة كتلة الألم، لا سيما إذا استهلكت بإفراط. إن كتلة الألم الثقيلة في الصين قد خففت إلى حد ما من خلال ممارسة الناس لعقيدة التايتشي الروحانية التي بشكل مذهل لم يحظرها الحكم الشيوعي الذي يشعر بالتهديد أمام كل شيء لا يمكنه السيطرة عليه. كل يوم في الشوارع والحدائق يمارس الملايين حركة التأمل الروحية هذه التي تسكن العقل، وهذا يحدث فرقا كبيرا على حقل الطاقة الجماعي، ويساعد على تبديد كتلة الألم من خلال تقليل التفكير وتوليد الحضور. إن الممارسات الروحانية التي تتعلق بالجسد الفيزيائي مثل تايتشي واليوغا بدأت تمارس على نحو واسع في الغرب أيضا، وهذه الممارسات لا تقيم فصلا بين الجسد والروح، وتساعد على إضعاف كتلة الألم، وهي ستلعب دورا مهما في اليقظة الكونية. إن كتلة الألم الجماعية العرقية واضحة الحضور لدى الذين عانوا الاضطهاد على مر القرون، وليس مفاجئا أن هذه الكتلة قوية أيضا لدى سكان أمريكا الأصليين الذين تعرضوا للإبادة ودمرت حضارتهم من قبل المستعمرين الأوروبيين. كما تبدو كتلة الألم العرقية الجماعية واضحة لدى السود في أمريكا، فقد اقتلع أسلافهم بعنف من جذورهم وتعرضوا للقمع والقهر والعبودية. وقد قام أساس الازدهار الاقتصادي الأمريكي على عمل 4 أو 5 ملايين عبد أسود. في الحقيقة فإن العذاب الذي عاناه سكان أمريكا الأصليين والسود لم يقتصر عليهما فحسب، بل صار جزءا من كتلة الألم الجماعي الأمريكي. فدائما تعاني الضحية والجلاد من عواقب أعمال العنف والقمع الوحشية، فما تفعله مع الآخرين تفعله مع نفسك أيضا. لا يهم حقا نسبة كتلة ألمك التي تنتمي إلى أمتك أو عرقك أو التي تنتمي إليك شخصيا، ففي الحالين لا يمكن تجاوزها إلا عبر تحمل مسؤولية حالتك الداخلية الآن، حتى لو أبدى اللوم أكثر من مبرر. ما دمت تلوم الآخرين فإنك تستمر بتغذية كتلة الألم بأفكارك، وتبقى عالقا في الأنا الخاصة بك. هناك فحسب مرتكب واحد للشر على كوكبنا: اللاوعي الإنساني، وهذا الإدراك هو غفران حقيقي. ومع الغفران فإن تماهيك مع الضحية يتبدد، وتظهر قواك الحقيقية، قوة الحضور. بدلا من لوم الظلمة فإنك تشعل النور. الفصل السادس: الانعتاق. تكمن بداية الانعتاق من كتلة الألم في إدراكك بوجودها في داخلك، ثم الأهم من ذلك في مقدرتك على البقاء حاضرا كفاية، متنبها كفاية، لكي تلاحظ كتلة الألم في ذاتك كدفق ثقيل للعاطفة السلبية حين تصبح فعالة، وحين تدركها لا يعود في إمكانها الزعم أنها أنت، وأن تعيش وتتجدد من خلالك. إنه حضورك الواعي الذي يحطم التماهي مع كتلة الألم. حين لا تتماهى معها فإنها لا تعود مسيطرة على تفكيرك، وبالتالي لا تعود قادرة على تجديد نفسها عبر الاقتيات من أفكارك. وكتلة الألم لا تتبدد في أغلب الحالات مباشرة، لكن ما أن تنفصل العلاقة بينها وبين تفكيرك فإنها تبدأ بفقدان الطاقة. لا يعود تفكيرك غائما بالعاطفة، ولا تعود إدراكاتك الحاضرة مشوهة بفعل الماضي،
وعندئذ تغير الطاقة التي كانت عالقة في كتلة الألم ذبذباتها إلى حضور. بهذه الطريقة تصبح كتلة الألم وقوداً للوعي، ولهذا السبب الكثير من الأفراد الأكثر حكمة وتنويراً على كوكبنا كانت لديهم في السابق كتل ألم ثقيلة. بصرف النظر عما تقوله وبأي وجه تواجه العالم، فإن حالتك العاطفية العقلية لا يمكن إخفاؤها. كل إنسان يولد حقلاً من الطاقة تتجاوب مع حالته الداخلية، ومعظم الناس يحسون بذلك وإن لم يشعروا بالطاقة المتولدة لدى سواهم إلا قليلاً، أي لا يعرفون أنهم يحسون بها. لكن هذا يحدد إلى حد كبير طريقة شعورهم وتفاعلهم مع ذلك الشخص. وهناك بعض الناس ممن يعون هذه الطاقة بوضوح ما أن يلتقوا أحدهم حتى قبل تبادل أي حوار معه، ولكن سرعان ما تسيطر الكلمات على العلاقة، ومع الكلمات تأتي الأدوار التي يلعبها معظم الناس. عندئذ فإن الاهتمام ينتقل إلى عالم العقل، والقدرة على الإحساس بحقل طاقة الآخر تتبدد إلى حد كبير، ومع ذلك فإن الإحساس بها يظل قائماً على مستوى اللاوعي. حين تدرك أن كتل الألم تسعى بصورة لاواعية إلى المزيد من الألم، أي أنها تريد أن يحدث شيء سيء، فستفهم أن الكثير من الحوادث المرورية يتسبب بها سائقون تكون كتل ألمهم فعالة في ذلك الوقت. حين يصل سائقان تكون كتلتا الألم لديهما فعالتين إلى تقاطع طرق في الوقت نفسه، فمن المرجح أن يكون حادث الارتطام أكبر بكثير مما يكون عليه في الظروف الطبيعية، فبطريقة لا واعية كل منهما يريد أن يحدث هذا الارتطام. ودور كتل الألم في الحوادث المرورية يبدو شديد الوضوح في الظاهرة المسمى هيجان الطريق. حين يصبح السائقون عنيفين غالبا جراء مسألة تافهة كقيادة شخص ما أمامهم ببطء شديد، الكثير من أعمال العنف يرتكبها أناس عاديون يتحولون إلى مجانين بصورة مؤقتة. في أنحاء العالم تسمع في المحاكم محامي الدفاع يقولون: هذا كليا ليس شخصيته. أما المتهم فيقول: لا أعرف ما الذي طرأ علي. وإلى حد علمي لم يتقدم حتى الآن محام، وإن لم يكن مثل هذا اليوم بعيدا، ليقول للقاضي: هذه حالة مسؤولية مكبوتة، لقد تم تشغيل كتلة الألم في داخل موكلي ولم يعرف ما الذي كان يفعله. في الحقيقة هو لم يفعل ذلك، بل إنها كتل ألمه التي فعلت ذلك. أيعني هذا أن الأشخاص غير مسؤولين عما يفعلونه حين تسيطر عليهم كتلة الألم؟ جوابي هو: كيف يمكنهم أن يكونوا مسؤولين؟ كيف يمكن أن تكون مسؤولا حين تكون بلا وعي، حين لا تعرف ما الذي تفعله؟ بيد أنه في الإطار الأوسع للأمور من المقدر للبشر أن يتطوروا إلى كائنات واعية، وأولئك الذين لا يتطورون سيعانون عواقب لا وعيهم، فهم غير منسجمين مع النبض التطوري في الكون، وحتى هذا لا يصدق إلا نسبيا. فمن منظور أعلى ليس مستحيلا أن تكون غير متساو مع تطور الكون، وحتى اللاوعي الإنساني والمعاناة التي يتسبب بها هما جزء من هذا التطور. حين لا تعود قادرا على احتمال دورة اللامعاناة اللامتناهية، تبدأ عندئذ باليقظة. لذا فإن كتلة الألم أيضا لديها موقعها المهم في إطار الصورة الأوسع. الحضور. جاءت امرأة في الثلاثينيات لمقابلتي، وبينما حيتني شعرت بالألم وراء ابتسامتها المهذبة المتكلفة. بدأت تروي لي قصتها، وفي غضون ثانية واحدة انقلبت ابتسامتها إلى تكشيرة ألم، ثم فقدت السيطرة على نفسها وشرعت بالنحيب. قالت إنها تشعر بالوحدة وبعدم الاكتمال، وكان ثمة في حياتها الكثير من الغضب والحزن، ففي طفولتها تعرضت لاعتداء جسدي من والدها العنيف. رأيت فورا أن ألمها ليس سببه ظروف حياتها الراهنة، بل كتلة ألم ثقيلة بصورة استثنائية. لقد أصبحت كتلة ألمها المصفاة التي ترى من خلالها أوضاع حياتها. لم تكن قادرة بعد على رؤية الصلة بين الألم الوجداني وأفكارها،
وقد تماهت كليا مع الاثنين. لم تكن قادرة بعد على رؤية أنها تغذي كتلة الألم بأفكارها. بكلمات أخرى، كانت تعيش مع أعباء ذات تعيسة بعمق، ولكن في مرحلة معينة لابد من أنها أدركت أن ألمها ينبع من داخل ذاتها، وأنها هي نفسها تشكل عبئاً على ذاتها. كانت مستعدة لليقظة، ولهذا جاءت إلي. وجهت تركيزها على ما تشعره في داخل جسدها، وسألتها بأن تحس بهذه العاطفة مباشرة، بدلاً من أن يكون ذلك عبر مصفاة أفكارها التعيسة. قصتها الحزينة. قالت لي إنها جاءت متوقعة أن أريها الطريقة للخروج من تعاستها، لا إلى هذه التعاسة، لكنها وإن بتردد فعلت ما طلبته منها. كانت الدموع تنحدر على وجنتيها، وكان جسدها كله يرتجف. في هذه اللحظة، هذا ما تشعرين به. قلت لها: ليس من شيء يمكنك فعله حيال حقيقة أنه في هذه اللحظة، هذا هو ما تشعرين به. والآن، بدلاً من الرغبة في أن تكون هذه اللحظة مختلفة عما هي عليه، وهو ما يفاقم الألم الموجود أصلاً، أمن الممكن بالنسبة إليك أن تتقبلي أن هذا هو ما تشعرين به في هذه اللحظة بالذات؟ صمتت لبرهة، ثم بدا عليها نفاذ الصبر كأنها مضطرة إلى الرحيل، وقالت بحنق: لا أريد قبول هذا. فسألتها: من الذي يتكلم الآن؟ أنت أم التعاسة التي في داخلك؟ أيمكنك أن تري أن تعاستك بسبب كونك تعيسة هي طبقة أخرى من التعاسة؟ صمتت ثانية. لا أطلب منك فعل شيء، كل ما أطلبه منك فحسب هو أن تكتشفي ما إذا كان يمكنك أن تسمحي لهذه المشاعر بأن تكون موجودة. بكلمات أخرى، وقد يبدو هذا غريبا، إذا لم تمانعي كونك تعيسة، فما الذي يحدث للتعاسة؟ ألا تريدين أن تكتشفي ذلك؟ بدت حائرة لبرهة وجيزة، وبعد نحو دقيقة من الصمت لاحظت فجأة تحولا مهما في حقل طاقتها. قالت: هذا غريب، ما زلت تعيسة، لكن الآن هناك مساحة تحيط بتعاستي. يبدو أنها باتت أقل شأنا. كانت هذه المرة الأولى التي أسمع فيها أحدهم يعرض الأمر بهذه الطريقة. هنالك مساحة تحيط بتعاستي. هذه المساحة بالطبع تأتي حين يكون هناك قبول داخلي لما تختبره في هذه اللحظة الراهنة، بصرف النظر عن هذا الذي تختبره. لم أقل الكثير بعد ذلك، مفسحا المجال لها لكي تكون مع تعاستها. لاحقا فهمت أنه في اللحظة التي كفت فيها عن التماهي مع ذلك الشعور، تلك العاطفة القديمة المؤلمة في داخلها، وركزت اهتمامها عليها مباشرة من دون أن تحاول مقاومتها. لم تعد قادرة على السيطرة على تفكيرها، وأن يكون هناك خلط بينها وبين قصة اختلقها العقل عنوانها ذاتية تعيسة. وقد دخل بعد آخر إلى حياتها يتجاوز ماضيها الشخصي، بعد الحضور. بما أنك لا تستطيع أن تكون تعيسا من دون قصة تعيسة، فتلك كانت نهاية تعاستها، وكانت أيضا بداية نهاية كتلة ألمها. العاطفة في ذاتها ليست تعاسة، بل العاطفة مضافا إليها قصة تعيسة. حين انتهت جلستنا، كان من المريح أن أعرف أنني شهدت للتو نشوء الحضور في شخص آخر، فالسبب الأساسي لوجودنا في شكل إنساني هو لكي نجلب بعض الوعي إلى هذا العالم، كما أنني شهدت تلاشي كتلة الألم لا عبر مقاومتها، بل عبر إلقاء ضوء الوعي عليها. بعد بضع دقائق غادرت زائرتي، ووصلت صديقة لكي توصل لي شيئا ما أن دخلت إلى الغرفة حتى قالت: ماذا حدث هنا؟ يشعر المرء أن الطاقة ثقيلة وقاتمة، يكاد يشعرني هذا بالغثيان. يجب أن تفتح النوافذ وأن تحرق بعض البخور. شرحت لها أنني قد شهدت للتو إطلاقا ضخما لكتلة ألم بالغة الكثافة لدى إحداهن. صديقتي لن ترغب في البقاء وسماع القصة، بل الخروج في أسرع وقت ممكن. فتحت النوافذ وخرجت لتناول العشاء في مطعم هندي صغير مجاور. ما حصل هناك كان تأكيدا إضافيا واضحا لما أعرفه قبلا، أنه على مستوى معين جميع كتل الألم لدى الأفراد مترابطة،
وإن كان شكل هذا التأكيد المحدد قد جاء كصدمة لي. عودة كتلة الألم. جلست إلى طاولة وطلبت الطعام. كان هناك قلة من الزبائن الآخرين. على طاولة قريبة كان يجلس على كرسي مدولب للمقعدين رجل في أربعينياته بصدد إنهاء طعامه. نظر إلي مرة لبرهة وجيزة إنما مكثفة. مرت بضع دقائق ثم صار الرجل بارما فجأة. صار مثارا وبدأ جسده يرتعش. جاء النادل لكي يأخذ طبقه فجعل الرجل يجادله. لم يكن الطعام جيدا، كان مريعا. فسأله النادل: لماذا تناولته إذن؟ وهذا أغضبه فعلا، فبدأ يصرخ ويستعمل كلمات نابية، وامتلأت الغرفة بكراهية كثيفة عنيفة. كان يمكن أن يحس المرء بالطاقة التي تدخل إلى خلايا الرجل وهي تبحث عن شيء ما تتشبث به. ثم بدأ يصرخ بالزبائن الآخرين أيضا، لكنه لسبب ما تجاهلني كليا بينما جلست في حضور مكثف. شككت أن كتلة الألم الإنسانية الكونية قد عادت لتقول لي: تظن أنك هزمتني؟ انظر، أنا ما زلت هنا. كما فكرت باحتمال أن حقل الطاقة الذي تركته ورائي بعد جلستي مع تلك المرأة تبعني إلى المطعم، وألصق نفسه بالشخص الوحيد الذي وجده مناسبا، ذاك الذي لديه كتلة ألم ثقيلة. فتح المدير باب المطعم: غادر فحسب. فخرج الرجل مسرعا على كرسيه الكهربائي تاركا الجميع مذهولا. بعد دقيقة واحدة عاد. لم تكن كتلة ألمه قد انتهت بعد، كانت بحاجة إلى المزيد. فتح الباب بعنف بكرسيه وراح يصرخ بالسباب. حاولت نادرة أن تمنعه من الدخول، لكنه اندفع بكرسيه سريعا وحشرها بالجدار وهو يصرخ ويزعق بهستيريا. بعد قليل وصل رجال الشرطة، فصار الرجل هادئا وطلبت منه المغادرة وعدم العودة ثانية. لحسن الحظ لم تصب النادلة بأذية باستثناء بعض الرضات في ساقيها. حين انتهى الأمر جاء المدير إلى طاولتي وسألني ممازحا: ولكن ربما شاعرا بالحدس أنه ثمة صلة ما، أنت السبب في كل ما جرى؟ كتلة الألم عند الأطفال. أحيانا تعبر كتل الألم عند الأطفال عن نفسها من خلال المزاجية أو الانسحاب. يصبح الطفل نكدا ويرفض التفاعل، وقد يجلس في الزاوية ويحتضن دمية أو يمتص إبهامه. كما يمكن أن يعبر عن ذلك بالبكاء ونوبات الغضب. يصرخ الطفل وربما يرمي نفسه أرضا أو يصبح ميالا إلى التخريب. فالحاجة المحبطة يمكن أن تطلق بسهولة كتلة الألم، وفي الأنا الناشئة يمكن أن تكون قوة الحاجة مكثفة. قد يقف الأبوان عاجزين غير فاهمين ولا مصدقين كيف تحول ملاكهما الصغير في غضون ثوان إلى وحش صغير. من أين جاءت كل هذه التعاسة؟ يتساءلان. إلى هذا الحد أو ذاك؟ هذه حصة الطفل من كتلة الألم الإنسانية التي تعود إلى أصل الأنا الإنسانية. لكن قد يكون الطفل قد أخذ الألم من كتلة ألم والديه أو أحدهما، وبالتالي قد يرى الوالدان في طفلهما انعكاسا لما في داخلهما. ويتأثر الأطفال بالغو الحساسية بكتلتي ألم والديهم بصورة خاصة، فاضطرارهم إلى مشاهدة دراما والديهم العاطفية المجنونة يتسبب بألم عاطفي لا يطاق. وبالتالي غالبا ما ينمو هؤلاء الأطفال الحساسون ليصبحوا من ذوي كتل الألم الثقيلة في كبرهم. لا ينخدع الأطفال بذويهم الذين يحاولون إخفاء كتل ألمهم عنهم، الذين يقولون لا ينبغي أن نتشاجر أمام الأطفال، فهذا يعني بينما الوالدان يجريان حديثا مهذبا أن البيت مسكون بطاقة سلبية. إن كتل الألم المكبوتة سامة بصورة هائلة، وحتى أكثر سمية من تلك المعلنة والناشطة. وتلك النفسية المسمومة يمتصها الأطفال وتساهم في تنمية كتلة الألم الخاصة بهم. بعض الأطفال يتعلمون خفية بشأن الأنا وكتلة الألم ببساطة من خلال العيش مع والدين لا واعيين. وقد أخبرتني امرأة كلا والديها من ذوي الأنا القوية وكتلة الألم الثقيلة أنه غالبا حين يكون والداها منشغلين في الزعيق والصراخ كانت تنظر إليهما
وعلى الرغم من حبهما لهما تقول: إنهما مجنونان، كيف انتهى بنا الأمر في هذا البيت؟ رغم أنه لم يكن لديها وعي بجنون العيش بمثل هذه الطريقة، لكن هذا الوعي ساعدها على تقليل كمية الألم الذي امتصته من أبويها. غالبا ما يتساءل الوالدان عن كيفية التعامل مع كتلة ألم طفلهما. السؤال المبدئي هو بالطبع: هل هما يتعاملان مع كتلة ألم كل واحد منهما؟ أيلاحظان هذه الكتلة في داخلهما؟ هل هما مستعدان للبقاء حاضرين كفاية حين تصبح هذه الكتلة ناشطة بحيث يكونان على وعي بالعاطفة على مستوى المشاعر قبل أن تتحول إلى تفكير وبالتالي إلى شخص تعيس؟ بينما يعاني الطفل من نوبة كتلة ألم، ليس هناك الكثير مما يمكنك فعله سوى أن تبقى حاضرا بحيث لا تنجرف إلى رد فعل عاطفي، فكتلة ألم الطفل يمكن أن تتغذى على ذلك. كتل الألم يمكن أن تكون شديدة التطرف، فلا تجعلها تقحمك في الدراما. لا تأخذ الأمر كثيرا على محمل الجد. إذا ما تنشطت كتلة الألم من خلال التطلب المحبط، فلا تستسلم الآن لمطالبها، وإلا سيتعلم الطفل: كلما كنت أكثر تعاسة حصلت أكثر على ما أريد. وهذه وصفة جاهزة للخلل الوظيفي في الحياة اللاحقة. ستحبط كتلة الألم من لا تفاعلك، وقد تبالغ أكثر في حركتها قبل أن تخمد. لحسن الحظ، نوبات كتل الألم لدى الأطفال أقصر منها لدى البالغين. بعد خمود كتلة الألم بقليل أو ربما في اليوم التالي يمكنك التكلم مع الطفل حول ما جرى، لكن لا تكلم الطفل عن كتلة الألم، بل اطرح عليه الأسئلة: ما الذي جرى لك أمس حين رفضت التوقف عن الصراخ؟ أتذكر ذلك؟ ماذا كان شعورك؟ أكان شعورا طيبا؟ ذلك الشيء الذي سيطر عليك أيحمل اسما؟ لا. إذا كان له اسم فما يمكن أن نسميه؟ إذا أمكنك أن تراه فكيف تظن سيكون شكله؟ أيمكنك رسم لوحة لما تعتقد أنه شكله؟ ماذا حصل له حين انتهى؟ هل ذهب إلى النوم؟ تظن أنه قد يعود؟ هذه مجرد اقتراحات، وجميع هذه الأسئلة تهدف إلى إيقاظ الذات الشاهدة في الطفل، أي الحضور، فهي ستساعده على اللاتماهي مع كتلة الألم. قد ترغب أيضا بمحادثة الطفل عن كتلة ألمك الخاصة مستخدما تعابير الطفل، وفي المرة التالية التي تسيطر كتلة ألم الطفل عليه يمكنك أن تقول: لقد عاد، أليس كذلك؟ استعمل الكلمات التي اعتاد عليها الطفل حين تكلمه بالأمر. وجه اهتمام الطفل لما يشعر به في أثناء ذلك. دع موقفك يكون مهتما أو فضوليا، لا منتقدا أو مدينا. ليس من المرجح أن هذا سيوقف كتلة الألم، وقد يبدو أن الطفل لم يسمعك حتى، لكن بعض الوعي سيبقى في خلفية وعي الطفل حتى حين تكون كتلة الألم ناشطة. وبعد مرات قليلة سيصير الوعي أقوى، وستضعف كتلة الألم. سينمو الطفل في الحضور، وذات يوم قد تكتشف أن الطفل هو من يشير لك أن كتلة الألم قد هيمنت عليك. التعاسة. ليست كل تعاسة هي كتلة ألم، بعضها هو تعاسة جديدة تولد كلما كنت غير متساوق مع اللحظة الراهنة. حين تنكر الآن بهذه الطريقة أو تلك، حين تدرك أن اللحظة الراهنة هي المسألة دائما، وأنها بالتالي حتمية، يمكنك أن تدخل إليها دخولا غير مساوم يقول نعم لها، وبالتالي لا تمنع فحسب المزيد من التعاسة، بل مع زوال المقاومة الداخلية تجد نفسك وقد تقويت بالحياة نفسها. إن تعاسة كتلة الألم هي دائما غير متناسبة مع السبب الظاهر. بكلمات أخرى، إنها مبالغة في رد الفعل، هكذا يجري إدراكها، وإن ليس عادة من قبل من يعانيها ومن تستحوذ عليه. فالشخص الذي لديه كتلة ألم ثقيلة يجد بسهولة الأسباب للاستياء والغضب والحزن والخوف والشعور بالأذية. قد يكون شيء ما قد فعله أو قاله شخص آخر بخفة أو دون ما انتباه السبب الظاهر لشعورك العميق بالتعاسة، لكنه بالطبع لا يكون السبب الحقيقي، بل مجرد وسيلة الإطلاق، فهو يعيد إحياء عاطفة قديمة متراكمة.
ثم تنقل العاطفة على الرأس وتضخم بنى العقل الأنوي وتشحنها بالقوة. إن كتلة الألم والأنا قريبان جدا من بعضهما، وواحدهما يحتاج إلى الآخر. يجري تحليل الوضع أو الحدث المعين الذي أطلق الأمر عبر حجاب من الأنا المثقلة عاطفياً، أي أن أهمية هذا الحدث تتعرض للكثير من التشويه. تنظر إلى الحاضر عبر عيني الماضي العاطفي في داخلك. بكلمات أخرى، ما تراه وتختبره ليس قائماً في الوضع أو الحدث، بل في داخلك أنت، أو في بعض الحالات قد يكون بالفعل في الحدث أو الوضع، لكنك تضخمه من خلال ردود أفعالك. وهذا بالضبط ما تريده كتلة الألم وتحتاج إليه، ما تتغذى عليه. بالنسبة إلى شخص مسكون بكتلة ألم ثقيلة، يستحيل عليه غالباً الخروج من تفسيره المشوه من القصة المثقلة عاطفياً. كلما زادت كمية السلبية في قصة ما، أصبحت أثقل وأصعب على الاختراق. وهكذا لا ترى القصة على حقيقتها، بل تعتبر هي الواقع. وحين تعلق بالكامل في حركة الفكر والعاطفة المرافقة له، يستحيل الخروج، لأنك لا تعرف حتى أن هناك منفذا للخروج. تكون عالقا في فيلمك أو حلمك الخاص، في جحيمك الخاص. بالنسبة إليك هذا هو الواقع، وليس من واقع سواه. وفيما يخصك، فإن ردود أفعالك هي ردود الأفعال الوحيدة الممكنة. كسر التماهي مع كتلة الألم. يملك الشخص الذي لديه كتلة ألم قوية وناشطة طاقة توليد خاصة يراها الآخرون غير سارة أبدا. حين يقابلون شخصا كهذا، يرغب بعضهم في المغادرة فورا، أو أن يقللوا التواصل معه إلى الحد الأقصى. يشعرون أن حقل طاقة هذا الشخص يصدهم. آخرون يشعرون بموجة من العدوانية تجاه هذا الشخص، ويكونون فظين معه أو يتهجمون عليه في بعض الأحيان حتى جسديا. وهذا يعني أنه ثمة في داخلهم ما يتجاوب مع كتلة ألم الشخص الآخر. ما يتفاعلون معه بهذه القوة موجود أيضا فيهم، إنها كتلة ألمهم هم. ليس مفاجئا أن الناس الذين لديهم كتلة ألم ثقيلة وناشطة أغلب الأوقات يجدون أنفسهم في نزاعات دائمة. أحيانا هم من يستفزها، لكن في بعض الأحيان لا يكونون مسؤولين عن الأمر. لكن السلبية التي يبثونها تكفي لكي تجذب العدوانية وتولد النزاع. يتطلب الأمر درجة عالية من الحضور لتجنب التفاعل لدى مواجهة شخص لديه مثل كتلة الألم الناشطة هذه. إذا تمكنت من البقاء حاضرا، يحدث أحيانا أن يمكن حضورك الشخص الآخر من التماهي مع كتلة ألمه، وبالتالي يختبر معجزة يقظة مفاجئة. ورغم أن هذه اليقظة قد تكون قصيرة المدى، فإن عملية التيقظ تكون قد بدأت. إحدى أولى اليقظات التي شهدت عليها حدثت قبل بضع سنوات. قرع جرس بابي عند 11 ليلا، وجاء صوت جارتي المهمومة إيثيل عبر الإنتركوم. يجب أن نتكلم، الأمر مهم جدا، أرجو أن تستقبلني. كانت إيثيل امرأة في الأربعينيات، ذكية ومتعلمة تعليما بسيطا، كما كان لديها أنا قوية وكتلة ألم ثقيلة. كانت قد فرت من ألمانيا النازية في مطلع شبابها، وكثر من أفراد عائلتها قضوا في معسكرات الإبادة الجماعية. جلست إيثيل على الكنبة متوترة ويداها ترتعشان. أخرجت رسائل ووثائق من ملف تحمله معها وبسطتها أمامي على الأرض والكنبة. فورا راودني شعور غريب، وكأن نورا قاتما قد أشعل جسدي من الداخل إلى أقصى قواه. لم يعد أمامي ما أفعله سوى البقاء منفتحا ومتنبها وحاضرا بقوة بكل خلية من خلايا جسدي. نظرت إليها من دون تفكير ولا أحكام مسبقة، وأصغيت بصمت من دون أي تعليق ذهني. تدفق الكلام من بين شفتيها. أرسلوا لي اليوم رسالة أخرى مقلقة. إنهم ينتقمون مني. يجب أن تساعدني. يجب أن نقاتل معا. إن محاميهم الماكرين لن يتوقفوا عند حد. سأخسر بيتي. إنهم يهددونني بالإخلاء.
عرفت منها أنها رفضت دفع اشتراك الخدمات في العمارة لأن مديري البناية لم يقوموا ببعض الإصلاحات، وهم هددوا في المقابل بمقاضاتها في المحكمة. تكلمت لنحو 10 دقائق، جلست، نظرت وأصغيت. فجأة توقفت عن التكلم ونظرت إلى الأوراق المنتشرة حولها كأنها صحت توا من حلم. أصبحت هادئة رقيقة، تغير بالكامل حقل طاقتها، ثم نظرت إلي وقالت: هذا غير مهم على الإطلاق، أليس كذلك؟ لا، ليس مهما، أجبتها.